ندوزو نهارنا. اليوم دوزو معايا احسن نهار في الصياده البريه، يلاه معايا. الكلاب خوف، جري جري، ما تخليوش يهرب، جري ما تخليش، يلا بسرعة. صافي، هيا يا كلابي، واخا زيدوا القدام. شي حاجة لهي كتهز كحلة، خلي بالك. شوف التريك ديال الزفزيع، واش هادو كلاب ديال الصيد ولا كلاب ديال اللعب؟ ها دغيا تهرسوا لي القلب. برافو برافو عليكم، برافو برافو عليكم. الله شحال باردين وحلوين. سير سير، جريو جريو، شدوه شدوه. هاد الكلاب ديالك راهم شباب سلوقيين. سلوقيين، عندي جوج بحال هادو كيصيدوا بزاف. عندي هاد الكلب الاسود كيساعدني مع الغنم. السلام عليكم، مرحبا بك. وعليكم السلام، الحمد لله على السلامة. الكلاب فرحانين بك بزاف. وانا فرحان نرجع للدار. هنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة، نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا. خوتي ما تنساوش دعمونا في القناة باش نستمروا في النشر بحال هذا المحتوى. تحياتي لكم من القلب القلب.